بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة الفيديو بتاعنا مهم جدا. احنا جبنا الخبازة اللي هي الكهربائية. عارفين الحلة بتاعت زمان اللي كانت تتحط على الوابور وليها غطا ونخبز فيها العيش؟ كانت حلة بيتي كده ألمونيا. دلوقتي بقى الأحدث حلة بالكهرباء، هي شبيهة ليها يعني لحد ما. زي ما انتوا شايفين هنا فيها زرارين لو أنا عايزة أولع اللي فوق أو عايزة أولع اللي تحت. مساحتها طبعا كبيرة، ممكن احط فيها مش عيش بس، ممكن احط فيها كمان اي حاجة عايزة اخبزها. ممكن تخبز بيتزا، ممكن احط فيها صينية بطاطس كده تتحط فيها بالفراخ. يعني تشتغل كل حاجة، بس هي اساسي ان هي تخبز عيش، وممكن نحط فيها رقاق وعيش ناشف وحاجات كتيرة قوي قوي ممكن نخبزها فيها. دلوقتي زي ما انتوا شايفين، يلا بينا بقى نعجن شوية عيش ونجرب بقى في الخبازة ونشوف العيش هيطلع معانا ايه يعني، وهي تستاهل فعلا، او ان احنا مفيش حد يجيبها علشان ما يدفعش فلوس على الفاضي. طبعا هنا انا هجيب كيلو دقيق. بحط الكيس ده طبعا كيلو، فبحط الدقيق كله. وبعد ما بحط الدقيق هبتدي احط الاضافات البسيطة علشان خاطر اطلع رغيف طعمه حلو بيتي غير العيش اللي هو بره. طبعا اول حاجة بحطها ذرة الملح. بعد ما بحط ذرة الملح بحط الخميرة بتاعتي. زي ما انتم شايفين الخميرة الفورية. انا كيلو دقيق هحط عليه معلقة كبيرة، دي معلقة صغيرة فهحط معلقتين. لو انتوا بالمعلقة الكبيرة هتحطوا معلقة خميرة فورية. بعد كده عندي بيكنج باودر، هحط نص معلقة بيكنج باودر. انا بحب احط مع العيش بيكنج باودر. بتعامل بالبيكنج باودر مع العيش ليه؟ مع نقول له ليه ما بتحطيش كفاية خميرة؟ لا، بيكنج باودر هيحسن لي اللقمة. يعني هو مجرد محسن للعجائن. يعني انا في الجزئية دي حطيته كمحسن. ممكن مش عايزة تحطيه مفيش مشكلة، بتبقى خميرة فقط لا غير، بس انا حبيت احط نص معلقة بيكنج باودر علشان تحسن لي العجينة بتاعتي. وطبعا مع الخميرة اساسي بحط معلقة سكر. العيش بتاعي ده عبارة عن عيش شامي كده حلو، لقمة جميلة. هتعمل سندوتشات هنحط فيها حشوات كتيرة، فأنا عايزة اللقمة كمان في نفس الوقت تبقى مش مجرد عيش وخلاص، لا حلوة. فهضيف عليها كوباية من الحليب. طبعا بعد ما حطيت كوباية من الحليب وحطيت كمان زي مج من المية. انتي طبعا لازم ايدك تبقى شايفة العجينة محتاجة ايه، ونحط لغاية لما تبقى حتى انا عايزاها بتلزق. لان بعد ما هتلزق وابتدي ان انا طلعتها بقى من الكروانة وابتدي كده على الترابيزة اديها عجنة كده كويسة قوي قوي. اثناء ما انا بعجن حطيت معلقة زيت، وهنا هحط معلقة زيت. انا حطيت في العجين معلقة زيت زيتون، وهنا فردت برضو معلقة زيت، وهحط العجينة بتاعتي. وبرضو فوق الوش هحط زيت علشان لما اغطي بالورق النايلون او الاسترتش العجين ما يلزقش في الورق. فهروح مغطيها واسيبها بقى تخمر معايا. بعد ما تخمر هنكمل بقية. هنا العجين بتاعي خد بالظبط نص ساعة وبدأ خلاص يخمر. وهنا بقى هبتدي احطه على الترابيزة وابتدي اشكله كده كور، وهسيبه واغطيه برضو علشان يستريح. يعني انا مش هخبزه على طول، هقطعه كده زي ما انت عايزة الرغيف بتاعك قد ايه. انا شايفة ان هنا الرغيف يعني الكورة هنا تبقى اكبر من البيضة، حاجة بسيطة علشان ده شامي اللي هو الصغير بتاع السندوتشات. وممكن يتاكل بيه كده بس عشان خاطر ما نهدرش منه. هبتدي بقى اكور زي ما انتم شايفين كورة كده، وابتدي اعمل كل العجينة كده واغطيها واسيب. بعد ما خلصت الكور خالص وسبتها ترتاح، هاخد اول كورة وهفردها كده بالمرجانة، يعني حاجة بسيطة قوي قوي. يعني مرة يمين كده ومرة شمال ان هي تبقى دايرة كده صغيرة. واحاول بقدر الامكان ما اضغطش ابدا بالاله اللي انا بفرد بيها. وعايزة سمك الرغيف يبقى بالسمك ده، ولا رفيع رقيق قوي ولا تخين قوي، علشان يلف معايا ويبقى حلو. وابتدي اغطيه
شاء الله، اللهم بارك يا رب. عملنا كيلو دقيق، عملنا فيه بقى بصوا بسم الله ما شاء الله، يعني الحاجة تعمليها في البيت بتبقى فيها بركة وفيها خير، وفيها حاجة بجد بجد بتفرح وبتديكي طاقة إيجابية، وتخليكي ليكي نفس إن انت تعملي حاجات وتبدعي لما تبقى معاكي حاجة تساعدك وتعملي الحاجة بنفس. بصوا العيش عامل ازاي، ولا الحوجة بقى ان انت تشتري من بره، ولا الحوجة لإبطاء التومين، ولا توابير العيش. انت قاعدة في البيت متستتة وعيشك عندك طازة، طعمه حلو فريش في اي وقت تعجني وتخبزي. ده كان فيديو بتاعنا النهارده.